مشاهدينا الاعزاء، مساء الخير واهلا ومرحبا بكم معنا وحلقه جديده من برنامجنا بيت الهنا. النهارده عندنا موضوع يمكن بيهم كل عروسين. عيدوا معنا ضيفتنا على الهواء مباشره بالاستاذه مها مرعي يا خبيره التنميه البشريه. اتكلمنا على كل ما يهم الاسره وهي بتستقبل الاعياد. مشاهدينا، بنبدأ معاكم لقاءنا على الهواء مباشرة، ويسعدنا أن تكون معنا في هذا اللقاء ضيفتنا الأستاذة مها مرعي خبيرة التنمية البشرية، وهتكلم في هذا الموضوع. وبحب أفكر حضراتكم أن احنا في استقبال مكالماتكم، في انتظار مكالماتكم ومشاركتكم واستفساراتكم للتغلب عن المشاكل في سنة أولى زواج، وأيضا عشان نتعرف مع بعض إزاي هنستقبل مع بعض الأعياد والمناسبات السعيدة. أهلا بيك يا مها. أهلا بيك، نورتينا النهارده. كل سنة وأنت طيبة وأنت بالصحة والسلامة. ويمكن ساعات بسيطة ونستقبل مع بعض راس السنة وسنة جديدة. يا رب تكون سنة سعيدة علينا كلنا إن شاء الله، ونحقق فيها كل اللي بنتمناه وبنحلم بيه يا رب إن شاء الله. وكمان بعد أسبوع الأخوة الأقباط بيحتفلوا بعيد ميلاد النبي. كل سنة وكل المصريين يا رب، مسلمين وأقباط بصحة وسعادة إن شاء الله يا رب. طبعا احنا عارفين انه بيبقى في عرايس وعرسان كده بتواجههم الاعياد والمناسبات يمكن لاول مره. عايزين نقول كيف يمكن للعروسين وتحديدا العروسه استقبال الاعياد وتهيئه جو الفرحه والسعاده وهي بتستقبل العيد. اولا كل سنه وانت طيبه، وكل سنه وكل مصر بخير وسعاده، وسنه سعيده كلها امل وفرح وهنا، وباذن الله مصر ان شاء الله الفتره اللي جايه تكون في اعلى وفي احسن حالاتها في الازدهار، وكلنا ايد واحده وقلوبنا على بعض، وكلنا متفائلين كلنا ان شاء الله ان شاء الله. دي بشره خير والله باذن الله. السنه الاولى من الزواج عايزين نبتديها قبل ما نخطيها، نقول ان شاء الله هتكون متفائله وكلها نجاح وكلها توفيق بالاراده وبالعزيمه. بالاراده والعزيمه يعني ممكن ابقى عايشه في مستوى بسيط جدا وحاسه بالسعاده، وغيري عايش في مستوى راقي جدا ومش حاسس بالسعاده. حتى يعني الحاجات الخضراء اللي احنا عاملينها النهارده عشان نستقبل بيها السنه الجديده، بنقول فكره بسيطه ان احنا عايزين نخضر بيتنا ونحط بذره الامل والتفاؤل برضه من المطبخ. مش هنشتري حاجه، مش هنشتري زرع غالي، انما من مطبخنا هنعمل حاجه كده زي مصغر جنينه صغيره برضه يدخل البهجه والسرور. هي الفكره كلها ان حاجات بسيطه خالص لو خدنا بالنا منها ممكن تضفي على البيت بهجه، وممكن تخلي العروسه الجديده داخله بامل وتفاؤل. كنا اتكلمنا قبل كده في الحلقه اللي فاتت على ان تجهيز العروسه يعني مش لازم تكون حاجات غالية ومش لازم تكون فيها الكماليات، كفاية نجيب الحاجات الأساسية. احنا قلنا مثلا الخلاط والمضرب البيت بالكهرباء. يعني خليني أنتظر شوية معها قبل ما نتكلم عن تجهيز البيت وتجهيز العروسة والموضوع الطويل والكبير والمهم ده. خليني أتكلم بس عن الأعياد، خاصة إن احنا يعني خلال 10 أيام عندنا يعني عيدين من أهم الأعياد في حياتنا طبعا. عيد راس السنة وعيد الميلاد المجيد، ويا رب كده تكون كل حياتنا أعياد في أعياد يا رب. يعني دايما العريس والعروسة وهم بيستقبلوا العيد بيبقى عندهم كده فرحة خاصة جدا، والعروسة كمان عشان أول عيد بعد الزواج. أيوة، بيبقى أول عيد بعد الزواج. العروسة بتبقى منتظرة حاجات والعريس منتظر حاجات، ومن الحاجات اللي بتنتظرها العروسة الهدايا. أيوة، الهدايا. وكمان بيبقى إيه نقول اختبار كده للعريس، هل هو بيراعي الكلام ده ولا لأ، هل هو كريم ولا بخيل، حاجات كده. عايزين نقول يعني إيه الهدية المناسبة اللي ممكن يقدمها العريس لعروسته او العروسه لعريسها وهم مع بعض في اول عيد. نتكلم عن الهدايا. الحب. اول هديه طبعا الحب. ده اجمل هديه بجد. لكن خلينا نتكلم بشكل عملي. بشكل عملي بقى الهديه المعنويه او اصل انا الملموسه يعني الماديه الملموسه. هو الحقيقه اهم حاجه يعني الكلمه الحنينه. انا من النوع اللي الكلمه الطيبه او الكلمه الحنينه ممكن يعني بتأثرني قوي قوي، يعني كلمة طيبة تبدل حالي وتنزل دموعي، لكن هدية غالية مع قاسية ملهاش معنى. فخلينا نقول ايه، لا في حب وفي الاتنين موجودين، فهو يشوف هي احتياجاتها ايه او ناقصها ايه، وهي في نفس الوقت ما تنتظرش منه حاجة غالية تكون فوق مستواه. يعني الاتنين لازم هنا هو يشوف هي ناقصها ايه، عشان لما الحاجة بتجيلي وانا فعلا محتاجاها بفرح بيها.
انما لو جات لي حاجه انا اوفر يعني عندي او يعني عاديه. طب الاكتر يعني الهديه تكون هي حاجه محتاجاها سواء كان في البيت او حاجه شخصيه، ولا تكون الهديه مفاجاه تفاجئ بيها لاول مره. لا، اللي محتاجاها هتفرحها اكتر لو محتاجاها. اللي بجد محتاجاها بقى سواء لاحتياجاتها الشخصيه او لبيتها، ناقصها جهاز كهربائي يساعدها، ناقصها مثلا تلفزيون، ناقصها ايا كان. انما الحاجه اللي بتيجي متكرره او مش هي دي اللي انا يعني منتظراها او هتسعدني، بتبقى حلوه منه وحلوه منها. انما اللي بتكوني محتاجاه بيسعدك اكتر. هي كمان ما تنتظرش في المقابل حاجه غاليه، ما تنتظرش ان هي مثلا بنت خالتي وقريبتي واختي وصدارتي جالها كذا، لا، خليها برضو على قد امكانيات الزوج. لما هو يراعيها وهي تراعيه، تاكدي انها هتمر الحياه بكل سعاده، ويبقى كل حياتهم اعياد. والبساطه مفيش احلى منها. البساطه مفيش احلى منها. ودي هتكون مدخل لسؤال جديد. ازاي نخلي حياتنا بسيطه وماشيه كده بشكل هادي ومنظم؟ ما تبصيش لغيرك والله. ما تبصيش لغيرك. شوفي انت احتياجاتك ايه واللي يسعدك ايه بس، والحمد لله. وبكده تكون الحياه هاديه وبسيطه بجد والله. اللي بيبص لغيره عمره ما هيحس بالسعاده. ده بالتاكيد. عايزه اقول لحضرتك حاجه، في سنه اولى زواج، وطبعا يعني كل زوج مش عارف طباع زوجته او الزوجه مش عارفه طباع الزوج، فبيقابلهم بعض العثرات او المشاكل في البدايه. اكيد. واحنا بنستقبل العيد، ازاي نتغلب على المشاكل دي وازاي نعديها او نتجاوزها ونحس ان هي كانها لم تكن واحنا كمان بنستقبل سنه جديده في حياتنا. ما تركزيش في السلبيات، ما تركزي، وهو ما يركزش في سلبياتها وهي ما تركزش في سلبياته. يعني هو في مزايا، انا اركز على المزايا اللي فيه، واذا كان في امكاني اقوم العيوب دي اقومها بالحب وبالذوق وبالابتسامه الجميله. وهو نفس الشيء، ركز ايه الحلو اللي فيها. كل امراه في العالم فيها جانب جمال، مش بس جمال شكل، جمال روح. ممكن تلاقي سيدة ما فيهاش أي لمسات جمال، لكن تحبي تقعدي معاها، تحبي حديثها، تحبي طيبتها. الروح هي اللي بتتغلب هنا. قلبها طيب، وشها بشوش، عشرتها حلوة، حنونة، مضحية، عندها إنكار ذات، عندها روح. يعني ممكن تفنى روحها عشان تسعد اللي حواليها، ممكن تضحي حتى بحبها، حتى يعني أقصد أقول لك تضحي بحاجات كتير عشان أسرتها تنجح. فدي جمالها بيكمن في روحها. ممكن تبقى واحدة في منتهى الجمال وما تحسيش معاها بأي سعادة. هو يركز في مزاياها وهي تركز في مزاياه. لأن لو ركزنا في سلبية يعني أنا لو ركزت في سلبياته، لا يمكن هعيش، لا يمكن. ولو عشت هتبقى حياتي جحيم. طب فهو في سلبيات عايزه مثلا اغيرها وهي عايزه تغيرها، نعمل توازن بين السلبيات والايجابيات، يعني المزايا والعيوب اللي في شخصيه كل واحد. ده مفيش حد هيتغير، خلي بالك مش هيتغير. ما هو طبعا ده طبع بقى، والطبع عمره ما بيتغير، لكن احيانا بتبقى فيه مميزات بسيطه جنب عيوب كتيره. ازاي ممكن نحس يعني نعمل التوازن؟ يعني قصدك نعمل مقايضه ده او التوازن بين العيوب، المقايضه بين كفه مين اللي هترجع. ما احنا هنرجعها خطوه لورا ونقول ما هو ما اختارنيش الا لو لاقي مزاياي اكتر من عيوبي، وانا ما اخترتوش الا لو لقيت مزايا اكتر من عيوبه. بس العشره بقى بتبين حاجات مستخبيه. لازم يعني كل عريس وعروسه يعرفوا ان لازم لما يتقفل الباب راحت السكرة وجت الفكرة، خلاص العشرة بقى هي دي اللي بتبين. عشان كده أنا ضد التكلف. أنا في مرحلة الخطوبة، هو أنا بعد الجواز في سنة أولى، هو أنا بعد 30 سنة لو كان في عمر. طب أنا هنكمل كلامنا. احنا وقفنا عند راحة السكرة وجت الفكرة وإزاي نتغلب على العيوب، لكن معانا مكالمة منتظرة نستقبلها مع بعض ونرجع نكمل. ألو. أهلا بحضرتك. كل سنة أهلا بيكي. كل سنة وحضرتك طيبة مدام ناهد. أهلا بيك. وحضرتك طيبة. اتفضلي. اتفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. ألو. أيوة السلام عليكم. وعليكم السلام. كل سنة وحضرتك طيبة. اتفضلي. بقول ناهد نعيم. أهلا بيكي يا مدام ناهد. كل سنة وانت طيبة. هو كان بيكلمني كلام حب. عندي 18 سنة بس هي مكسوفة دي بنتك. ايوه بنتك المكسوفه تتكلم. لا انا عايزه اسمعها، يا ريت ما تتكسفش. خلاص كلمي انت مكسوفه. هي كان بيكلمها كلام حب
وكان بيعمل التليفون في العيد. خد هي عاوزه. الو. الو. ايوه انا مع حضرتك. اتكلمي يا ناهد، اتفضلي. كان بيكلمك كلام حب وبعدين ايه اللي حصل؟ وبعد كده اكتشفت ان كل ده كان كلام في الاول طب دلوقتي بيعاملك ازاي يا ناهد؟ دلوقتي بعد الجواز بقى مفيش بشهر بان على حقيقته، بقت المعامله اتغيرت. انت متجوزه بقالك قد ايه اصلا؟ انا متجوزه بقالي شهر تقريبا. ده انت لسه في شهر العسل يعني، ده انت لسه ده تغيير سريع يا ناهد. ايوه بس انا ما استحملتش يعني المعامله بتاعته يعني بانت بعد الجواز. ما نقدرش نحكم لسه بدري يا ناهد. ده شهر ما استاذه مها عايزه اكلمك يعني اولا كل سنه وانت طيبه يا ناهد. كل سنه وانت طيبه يا ناهد، والف مبروك انت لسه عروسه بنبارك لك. ما يلحقش يا حبيبتي في شهر تحكمي عليه. وحضرتك طيبه. ما تلحقيش يا بنتي، ما تلحقيش شهر. ما حدش يقدر يعرف التاني في شهر. اديله فرصه. البيت بقالي 6 شهور. اعرفي يا ناهد هو عنده ايه في مشاكل. عنده مشاكل في شغله وعنده مشاكل في ايوه بس انا سبت البيت بقالي 6 شهور كمان. يا خبر ابيض. لا مالكيش حق. طب هقول لك يا ناهد، انت عندك كام سنه يا ناهد؟ عندي 19 سنه. صغيره حبيبتي لسه ما عندكيش خبره في الحياه. ما عندكيش خبره. اقعدي وبعدين سيبان البيت ده. طب انا عايزه اقول لك يا استاذه مها، الوالده مامتها يعني كانت بتكلمنا. طب دور الام هنا ودور الاب والاخوات. انا بقول يعني ما تلحقش. اولا هي البنت صغيره يعني. ناهد انا بنصحك ترجعي بيت. يبدو ان الخط قطع. انا بشكرك يا ناهد، ومعاكي استاذه مها هترد على استفسارك. لا انا بنصحها ترجع البيت. لا ما ينفعش خالص. ما ينفعش ان اي خلاف حتى لو مش سنه اولى جواز، ما ينفعش اي خلاف يتصاعد والست تسيب البيت. لا تقعد. انا عايزه اقول لك يا مها انه انا لاحظت حاجه، ان هي خجوله، بتتكسف تتكلم، بتتكسف تواجهه، بتتكسف تتناقش معاه. ويمكن الام هنا يعني هي بتحاول الام تعمل حلقه بتقوم بالدور وصل. ده. فممكن يكون الخجل ده هو السبب. فما لا معلش انا مش معاها. اصل الخجل هنا خجل في ايه؟ خجل في ان هي تعرف هي لازم تقرب يعني هي ما بتقدرش تتناقش معاه، ما بتقدرش تتكلم معاه. جاي لا ازاي انت متضايق ليه النهارده؟ انت في ايه؟ لا ما ينفعش. ازاي؟ فهو بقى بيبتدي. هي لسه ما عندهاش خبره. بص هقول لحضرتك، هي مشكله ناهد ان هي عندها 19 سنه. فهي عندها مشكلتين، ان هي لسه ما فيش خبره في الحياه، والمشكله الثانيه انها اصدرت الحكم بعد شهر. ده انا شهر ده لسه بتعرف بنكتشف يعني. عارفه ماتش الكوره لما يقول لك احنا لسه بنجس نبض الفريق ده، بيجس نبض الفريق ده. هم لسه هو بيجس نبضه وهي بتجس نبضه. على اساس ايه حكمت؟ على اساس ايه؟ ممكن عنده مشاكل. طب برضه عشان ما نظلمهاش يا استاذه مها، انت مش شايفه ان شهر تتغير المعامله بعد شهر من جانب الزوج؟ لا ما اقدرش فتره قصيره. لا اسمع منه. ممكن عنده. كنت بقوله لا اسمع منه. هو عنده ايه مشكله؟ وتتكلم. ما ينفعش. هي ترجع بيتها دلوقتي. الحل الامثل ترجع وتواجهه. هي سابت البيت. معلش اسمحي لي غلط، معلش يعني بجد انا بوجهها لكل بنات. يعني ارجو كل بنت ما فيش حاجه اسمها اسيب البيت. لانه بقى بيتها خلاص مهما حصل. ده بيتها والداري. ده زمان كانوا بيقولوا داري على شمعتك تقيل. يعني ما ينفعش اول خلاف او اول صدام بعد شهر اسيب البيت. امال بقى لما يفوت 20 سنه و30 سنه زي حالاتي كده مش معقول. يعني عارفه يا مها، يمكن احنا كنا وقفنا واحنا بنتكلم عند راحة السكرة وجات الفكرة وبتكتشف الطباع وبيتقفل عليهم باب وكل واحد بيعرف طباع التاني وبيكتشف التاني السلبيات والإيجابيات. ويمكن بالصدفة جات تليفون ناهد وهي بتتكلم في هذا الموضوع. أنا لاحظت إنه ممكن تكون مشكلة بتواجه كتير من البنات، إنه بعد شهر واثنين وثلاثة بتصطدم بالمعاملة المختلفة أو الحياة العملية بقى. ما هو هنا لازم تحصل مشكلة. لا معلش تفصل. لا كلميني. ازاي تفصل بين الخطوبة والجواز؟ في فرق كبير. شوفي أنا هقول لحضرتك على حاجة. خلينا عمليين. هل الست بعد الجواز زي ما كانت في الخطوبة؟ أنا بتكلم عن هتفضل مش عن سنين. معلش لا هو هيفضل زي ما هو ولا هي هتفضل زي ما هي. صدقيني أنا متجوزة بقالي 28 سنة. لا يمكن. ما شاء الله. الله يحفظك. لا يمكن تقولي لي إن بعد العمر ده زي ما كانت فترة الخطوبة. استحالة. بتتعود أنت بعد يعني في الخطوبة بيكون في اشتياق، في حب، في لهفة، في انت في بيت وهو في بيت، في المشاعر متوهجة جدا. لكن خلاص يعني زي ما تقولي، انا مش عايزة اقول تملك، انما حاجة بقت بتاعتك خلاص.
ارتحتي نقدر نفسيا. نقول إنه تعود اذا بقى خلاص احنا يعني، في مش فتره تملك. التوهج دي، التوهج راحت، فتره توهج الخطوبه راحت، بتروح مع الزفاف. لازم يعني نبقى مؤمنين بالنقطه دي. انما اللي غلط بقى ان احنا مشاعرنا تبقى سلبيه. يعني اذا كان بيقول لها كلمه حب هيقول، بس مش بنفس القدر اللي كان في ايام الخطوبه. طب نقول ان لانه شقيان وتعبان، يعني لازم نحس بيه برضه. يعني ما بين كل فتره والتانيه كده يبقى في لمسات الحب. أيوة، ده الجميله لازم. اللي كانت بتحصل عشان برضه نرضي البنت ونرضي الشاب يعني. بس مش بنفس القدر، هتقل. مش تليفونات بقى كل 5 دقايق. اصل مش معقول. في مخطوبين يعني بيجيبوا لبعض لمسه كده من الحب مش قبل الجواز. هتبقى في بيته. ما هو خلينا يعني أيوة. عقلانيين. هي مش هتبقى في بيته ومعاه 24 ساعة في اليوم وهيبقى ملهوف عليها. هي خلاص وقت الشغل لما يروح وهو جاي انا يعني لمسات الرومانسية هي تخلق الجو الرومانسي بقى. يعني مش عايزين يعني نلقي كل اللوم على الزوج. طب والمرأة هنا تعمل ايه او البنت تعمل ايه؟ هي تعمل لمسة رومانسية. لقته مشغول، لقته متضايق، لقته عزوف شوية او شارد. اولا في نوع من الرجاله ما بيحبش يتكلم عن مشاكل الشغل خالص في البيت خالص. كتوم. ما تفضلش تلح مالك في ايه. لا قول لي ايه انت متغير. يعني احترمي صمت الراجل، احترمي صمته. لما تلاقيه ابتدى يروق شويه ابتدي بقى بهدوء، برقه، بعقل. انما الالحاح ده بيزوده عند. يعني انت شايفاني كده خلاص، ممكن تروحي تعملي له بقى حاجه حلوه في المطبخ، تعملي له كوبايه شاي، تعملي له ليموناته. خليني اقول لك يا مها انه المراه هي تاج الاسره وتاج البيت. مفاتيح يعني السعاده في ايديها. مفاتيح السعاده زي ما انت قلتي في ايديها. ازاي المراه او البنت العروسه يعني تهيئ جو الاسره بالفرحه وبالسعاده وبلمسات بسيطه وجميله، وترجع جو الموده والحب يعني؟ اولا اهم حاجه ان هي تكون راضيه من جواها. لما هتكون راضيه من جواها هينعكس على وشها، تبقى دايما عندها ابتسامه جميله لطيفه. لما تكون بتحب بيتها هتعمل لمسات بسيطه، زرع، ورده، فازه، مش لازم غالي، بابسط الامكانيات. وزي ما هنعرف في حلقتنا ازاي من مطبخي ازوق بيتي واعمل زرع واعمل بهجه، جو البهجه، شمعه، ورده، كيكه حلوه، ابتسامه لطيفه، استقبال حار من القلب. هي كده هتخليه غصب عنه هو ملهوف، عايز يرجع من شغله بسرعة، وحشاه، عايز الجو الدافي، عايز الحنان، عايز العطف. معرفش هي المقولة دي بجد أنا بؤمن بها جدا، إن كل راجل طفل صغير مع شريك حياته، يعني مع زوجته، يعني بجد تحتويه وقت إنه أهم حاجة بين الزوجين إن كل واحد يفهم شخصية الآخر طبعا، ويتعامل معاه على حسب يعني طباعه الموجودة حاليا بعد الزواج. يعني نسيبنا خالص من فترة الخطوبة دي طبعا، ونفهمه بعد الزواج هو إيه بيحب إيه يعني يتقبل التغيير، يتقبل الآخر بشكل بسيط وسلس. بنكمل كلامنا عن سنة أولى زواج مع الأستاذة مها مرة، خبيرة تنمية الموارد البشرية. وكنا بنتكلم عن يعني العروسة اللي بتبعد عن بيتها مع أول شهر، ودي طبعا غلط. أنا حزنت والله يعني. حزنت من حالة نهاية. ده هيخليني كمان يبقى لي مدخل تاني في موضوع آخر وهو الأصدقاء. احنا عارفين إنه كل عريس وعروسة بيبقى عنده أصدقاء ما قبل الزواج، وأصدقاء بيكونوهم أو مشتركين يعني بعد الزواج، مشتركين بعد الزواج. عايزة أقول إن الأصدقاء أحيانا بيكونوا يعني ممكن يبقوا نعمة على الزوجين أو نقمة عليهم، إنهم ممكن يتدخلوا في الحياة ويسببوا مشاكل. عايزين نقول بقى يعني بعد الزواج ازاي نختار أصدقائنا، أو ازاي نعمل مصفى كده للأصدقاء نختار منهم ما يتبقى معنا بقية الحياة أو بقية العمر، ونبعد عن اللي كانوا قبل كده، وازاي نتعامل مع الأصدقاء ويعني كيفية التعامل معاهم وطريقة التدخل في حياتنا. لأن في بعض الأصدقاء بيتدخلوا في حياة الزوجين لدرجة إن ممكن يبقوا مشكلة ويحصل انفصال بسبب الأصدقاء. عايزين نتكلم عن دور الأصدقاء في حياة كل عروسين. هو النقطة دي مهمة جدا، لأن ساعات سواء الزوج أو الزوجة بيثقوا زيادة عن اللزوم في صديق، والصديق ده يعني للأسف ما بيكونش أهل للثقة.
يعني وردت علينا يعني حالات كتير ان الزوجه وثقت في صديقه ليها وكانت بتحكي لها على مشاكلها مع زوجها، وكانت في النهايه ان الزوج راح يتجوز صديقه دي بتحصل كتير، فدي مؤلمه جدا. صحيح يعني. والعكس صحيح طبعا. بس يمكن مع الزوج يتجوز صديقة زوجته هي الغالبة اللي بتحصل، يا غالبا مع ضعاف النفوس. لكن طبعا في رجالة محترمة جدا بيبقى في سبب للحكاية دي. بصي هقول لحضرتك على حاجة. المشكلة دي اللي خلقتها الزوجة، لازم نكون في منتهى الصراحة. أنا لما يكون ليا صديقة، الصديقة دي لازم تقف عند خط أحمر ما تعديهوش، اللي هو بقى مشاكل الحياة الزوجية والعلاقات الزوجية وبعض الأسرار اللي تخص بقى أهل أو أسرة زوجي، ما بجيش أطلعها بره، ده في كذا، ده حصل كذا. لا، الصديقة دي لها حقوق عليا ولها واجبات. الحقوق دي ان هي تبقى ان انا ابقى مخلصه معاها، ان احنا نبقى مع بعض على الحلوه والمره، والمرء على دين خليله زي الحديث الشريف ما بيقول. انما انك انت بقى هتتجاوزي حدود الصداقه وتدخليها في اطار حياتك كانها فرد معاكي. يعني في للاسف زوجات بتحكي ادق الاسرار لصديقتها، ده حرام، ده مش بس غلط، ده حرام. حرام. في علاقات لازم تبقى يعني سريه تامه، وما ينفعش كمان تصغري. طب تقولي لهم ايه النهارده دول؟ اقول لها لا، لازم رجعي بقى انت عديتي الخطوط الحمراء، رجعيها تاني. رجعي صديقتك تبقى صديقه وليس اكتر، مش صديقه وطرف معاكي كانها بالظبط عايشه معاكوا في البيت. غلط غلط غلط. والزوج هيحس بعدم الثقه. البيت او الحياه اسرار، وكل حياه خاصه وملك لكل الزوجين. طبعا المفروض ما حدش ولا من الاهل ولا من الاصدقاء يعرفها او يتدخل فيها. أمانة. هو امانه عندها وهي امانه عنده. وده برضو هيخليني اكلمك عن الخبره، قله الخبره. يعني عريس وعروسه لسه في سنه اولى زواج او لسه ما عندهمش خبره. الخبره دي احيانا بتوقعهم في مشاكل او بتدخلهم في مشاكل، زي مثلا ايه؟ الاسراف او التبذير عند الزوجه مع قله الامكانيات بالنسبه للزوج. يعني بيبقى طبعا الحياه غير بقى ما كانت في بيت باباها، بيبقى باباها امكانياته اكبر، لكن الزوج احيانا امكانياته على قده لانه لسه. ما ده بينشأ لازم التربيه بقى. الام تربي من البدايه. ازاي البنت هنا تتعود ونعلمها تتعاملي يعني طبقا لامكانيات الزوج، يعني دخلك على قد مصروفاتك. هي لازم من البدايه، مش هينفع. يعني بص حضرتك، مش هينفع. من امتى؟ من ايام الخطوبه يعني انا لا قبل كده في الطفوله. انا عندي بنتين متخرجين من الجامعه فعلا، وهم صغيرين كنت دايما اقول لهم ما حدش يتدخل، ما حدش يعني في. طب انا افترض ان هي اتربت في بيت الاب يعني نقدر نقولي مقتدر ماديا شويه، كان بيوفر لها كل احتياجاتها. لما جت تتجوز اتجوزت شاب امكانياته طبعا معقوله، لسه في بدء حياته. ما انا بقول لحضرتك من النشأة، من الطفوله. يعني انا بناتي الاثنين دول كنت بسقيهم الحاجات دي بالفعل مش بالكلام. يعني عمرهم ما شافوني ان انا مثلا تجي لي صديقه اروح قايله لها ده في كذا، ده عندي مشكله كذا، الحقي تصوري حصل كذا، ما حصلتش. فلما كنت انصح بناتي وهم صغيرين كانوا بيلاقوا النصيحه دي مع الفعل. ما ينفعش ان انت تقعدي. هم اتجوزوا؟ هم على وشك ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يسعدهم. فعايزه اقول لحضرتك النشأة دي بتيجي يعني انك انت تديهم الفعل مع الكلام. يعني ما تقولي لهمش صلي وانت ما بتصليش، ما تقوليش للولد يعني ما تشربش سجاير. لا اقوال. الاثنين افعال اتكلمي وفعل. فهي اللي حضرتك بتقوليه انها راحت اتجوزت شاب على قد امكانياته. طبعا كل الشباب دلوقتي امكانياتهم محدوده. يبقى انا النهارده لما عندي ربنا رزقني ببنت، ابتدي اطعمها بقى من صغرها. هتعيشي مع جوزك على قدك، مالكيش دعوه ببيتنا، مالكيش دعوه احنا عندنا اجهزه ايه، هتبدأي معاه السلم واحده واحده. لازم الام تفضل مع البنت على طول، وده جمال الحياه. يعني ده بيضفي كده جمال طبعا الحياه. الكفاح المشترك. فاكره لما كنا في الشقه الفلانيه، وفاكره لما جبنا كذا. انما ان انا النهارده ربي بنتي على الانانيه، ان انا النهارده ابتديت وعندي بقى بيتي وعند بابا على اعلى مستوى. لما اروح بيت جوزي لازم تخليني زي بابا. طب ما هو بابا عمل البيت ده بعد 20 سنه او 30 سنه كفاح. هو بابا انت لا شوفي بابا بقى لما انت كنت عندك 2 3 كان امكانياتكم ايه؟ حتى لو فرضنا اتولدتي لقيتي نفسك عايشه في فيلا فخمه، انت هتروحي. بس ده دور الام مش دور البنت. الام الطعم بقى، انت خلي بالك انت هتاخدي واحد يصونك.
انا دايما اقول لبناتي كده، ملكوش دعوه غير بجوهر الانسان ده، اللي اتقي الله فيكم اقبلوه. انا عليا النصيحه والله، انا يعني ساعات كتير بيبقى في حد انا مقتنعه بيه وواحده منهم ترفض، ما بغصبهاش، ما بغصبش، بس بدي النصيحه. انما المبدا واحد، انا بقيم العريس اللي جاي بالاخلاق والدين، باخلاقه ودينه، ثم الامكانيات طبعا مش هنغفلها، بس الامكانيات بتيجي نمره 2، لان انا هاخد الراجل صاحب الدين اللي يصون بنتي، اللي يرعاها، اللي لو انا النهارده مش موجوده ولا باباها موجود، ما حدش عايش، هو اللي وان لم يحبها اتقى فيها الله. بالظبط. يعني الحقيقه هو الاختيار طبعا لازم يعني من التنشئه للاخلاق، طبعا للاخلاق وللدين والمعامله طبعا. وصفه لذات الدين تربت يداك يعني. لما هو يجي ينقي العروسه، والدين معامله تربت يداك بالدين. يمكن لانه وقتنا قرب على الانتهاء. انت حديثك جميل قوي يا رب يحفظك يا رب، والموضوع كمان شيق ومحتاج مننا حلقات وحلقات نتكلم الله فيها، يكرمك. لكن احنا عندنا كمان مجموعه من الاستفسارات عن موضوعات بتهم العروسه في الاعياد يعني. ايوه. عايزين نقول كمان انه المطبخ فيه مستلزمات وحاجات كتيره ممكن نستخدمها في تجميل مملكة الست ده. مملكة المرأة طبعا، نستخدمها في تجميل المنزل. طبعا، وتجميل الست كمان، تجميل الست. ازاي نتعامل بمستلزمات المطبخ في إضافة لمسة جمالية للبيت؟ تمام. احنا معانا النهارده حاجات بسيطه هنطلع من الثلاجه ونعمل حاجه زي جنينه كده. معانا اللفت ومعانا البطاطا. ازاي ان انا النهارده بعمل الخضره الجميله دي بامكانيات وبقروش بسيطه. ده لفت اللي انا بجيبه بقطعه، بغسله واقطعه واعمله مخلل زي كل البيوت المصريه ما بنحب ناكله، خصوصا في رمضان. بنجيبه في شويه ميه وبنسيبه كده هو من نفسه بقى الجذور. يعني انا كنت عايزه اوري بس لحضراتكم الجذور بتاعه اللفت بتبقى عامله ازاي. مش حاطه قطنه تقريبا؟ انا حاطه القطن عشان بس السفر، عشان انا جايه من اسكندريه ما حبيتش ان هو. الحمد لله على السلامه. الله يسلم حضرتك. بص حضرتك الجذور بتاعتها عامله ازاي اهي، بتبقى شكلها جميل جدا. وانا قصدت برضو ان عبوه المياه الغازيه دي انا قطعتها وحطيت فيها عشان كمان ابين ان انا مش هتكلف لا اشتري اصاري ولا اي حاجه. انا قصيت ازازه المياه الغازيه وحطها، والجذور دي بتبقى في الميه، يعني مش محتاجه قطن ولا حاجه، انما هي بتتحط في ميه وبترعرع. يعني في مسافه حوالي اسبوع وصلت للمنظر الجميل ده. وكل المطلوب من حضرتك انك بس كل اسبوع هتغيري الميه مرتين. مش محتاجه مرتين في الاسبوع. مش محتاجه بقى شمس ولا تربه ولا طين ولا، ما فيش امكانيات خالص، ما فيش اصاري، هي مش محتاجه قصريه، هي محتاجه برطمان ازاز. زي ما بقول لحضرتك الفكره دي، اي ازازه عندك قصيها، ازازه مياه غازيه بلاستيك قصيها وحطي فيها الميه، هتلاقيها بعد اسبوع وصلت للشكل الجميل ده. والبطاطا نفس الحكايه في البطاطا، بتبصي تلاقيها خليكي اهي، اتفضلي اهي نفس الوضع برضو اللي هي بالميه. بصي بقى حضرتك الجذور بتاعتها انا مش هطلعها، بس هي ازازه المياه الغازيه. ايوه اهي كده. انما عايزه اقول لحضرتك ان هي بتاخد اسبوعين على ما توصل للمرحله دي كده، وبتشوفي بقى المنظر الجميل قد ايه حلوه وقد ايه منظر حلو. طب ايه من الخضروات الثانيه اللي ممكن نعملها غير اللفت والبطاطا؟ في البسله. يعني يمكن المره الجايه ان شاء الله نعمل مجموعه بسله والفول. تجيبي البسله ممكن برضو تدي فروع خضراء جميله كده، بتدي يعني حاجات رقيقه بقى، مش بتطلع ورق. على فكره هي البطاطا دي كل فرع من دول بيمد في الارض، يعني بيمد حوالي 1.5 متر كمان، بتبقى جميله جدا لو حطيتيها فوق دولاب وتنزل كده منظر جمالي. عارفه زرعه البوتس غاليه اللي هي بتمد والورق الجميل ده، لا البطاطا دي شوفي فيها حوالي 20 فرع، كل فرع هيبقى جميل ونازل يمد، تحطي فوق دولاب المطبخ ينزل يكسي. يعني دي ان شاء الله ان كان في عمر بعد اسبوعين نوريها لحضراتكم قد ايه بقى حاجه منظر رائع. عرفنا يعني مستلزمات المطبخ عشان الوقت اللي بيزين البيت. طب برضو نستغل برضو مستلزمات المطبخ ونزين وجه العروسه بأقل امكانيات وبأقل تكلفه وسريعا يا استاذه. سريعا ممكن نجيب الزبادي مع العسل النحل وبيبقى ماسك جميل للوش. ممكن كمان في اللي بيحب يعمل حنه، الست اللي بتحب تعمل حنه علشان تديها اللون الاحمر الجميل، ممكن تغلي ميه قشر البصل
قشر البصل الاحمر لو غليتيه وعجنتي بيه الحنه مع كوبايه زبادي وتسيبيها من بالليل للصبح متغطيه، بتدي لون رائع، يعني حاجه جميله جدا. وبعدين الخل بقى لمحاربه قشر الشعر، ممكن في ميه الشطف بتاع الشعر نقطتين خل يعني. بتحطي مثلا معلقه كبيره على كوبايه ميه، وبتتحط مع ميه الشطف، وبعد كده بتبقى ميه جاريه. في برضو القشر لمعه على الشعر، بيدفي لمعه. ولو في قشر بيمنعه، يعني صدقيني ده تعرفي ان القشر بيسبب سقوط الشعر، ولما القشر ده حاجه مزعجه كمان، ويقع على الهدوم منظر مش حلو. وبعدين خلي بالك هو الخل فعال اكتر من شامبوهات كتير. في حاجه كمان قشر خيار، يعني احنا لما ما بننامش كويس بقى والهالات السوداء بتبقى تحت العين، قشر الخيار لما بيتحط حوالين العين بيخليها رطبه وجميله. البطاطس، شرايح البطاطس وشرايح البطاطس. يمكن احنا وقتنا تقريبا انتهى يا استاذه مها، لكن قبل ما اختم نصيحه بسيطه جدا في جمله نقولها لكل عروسه وهي بتستقبل العيد، ومعاها كده وجبه او اكله مش هنشرحها، يعني هنقول ايه افضل وجبه تناسب يوم العيد. طيب احنا اول حاجه خلي بالك انك ما تجيبيش اكتر من امكانياتك. لو جبتي حاجات زياده، انا كنت لو في وقت كنت هشرح ازاي مثلا للعروسه تشيل حاجات في الديب فريزر، عشان لا دي عايزه حلقه بقى لوحدها ان شاء الله، ان شاء الله حلقه قادمه عشان نتكلم بتفصيل، لان الوقت تقريبا تمام. احنا ممكن بقى بمناسبه العيد نعمل تورتايه حلوه. طبعا التورته الاسفنجيه هي الاساس لعمل اي تورتايه. نصيحه سريعه لانه حاضر. لا نصيحه سريعه، ان انا بقول لها البهجه والسعاده تنبع من جواكي، وانك لو عايزه تعملي حاجه اسالي وما تتكسفيش، وحاولي تجربي دايما، يعني ما تستسهليش الحاجه اللي تعمليها في البيت، حتى لو فشلت مره واثنين وثلاثه هتيجي في يوم وتتقنيها. بواقي الاكل انا ممكن نخليها في حلقات تانية، هنخليها في حلقات تانية، لكن هختم حلقتي وكلامي مع حضرتك على انك لازم تجربي، ما تيأسيش، والتجربه دايما خير دليل. انا بشكرك على هذا اللقاء وسعدنا بيه جدا، وان شاء الله يكون لنا لقاءات اخرى نتكلم في موضوعات تهم العروسه. بشكرك استاذه مها مرعي. الله يحفظك. مشاهدينا الاعزاء، وبكده تكون خلصت حلقتنا.